في السماء عدد غير محدود من النجوم، وبعدد تلك النجوم هناك أبطال، وبعدد أولئك الأبطال هناك نزالات، وبعدد تلك النزالات هناك قصص وحكايات، وهذه قصتهم. في عالم البلابل نبحث عن فوز عادل، في دنيا البلابل نلعب نتعب ننازل، يعلمنا الفوز التواضع والخلق الكريم، لا نفعل التصادم لا يرد طين التخاصم، تعلمنا الخسارة معنى الصبر والتصميم، وفي ساحات اللعب نزرع زهور الصداقة على المدى ذكرى تبقى. تعلمنا الخسارة معنى الصبر والتصميم.